جبت اخري معلم. امسك. هلا بالشباب، الله يسعد مساكم جميعا حبايب القلب. مساكم ورد وفل وياسمين، يومكم معطر بذكر الله. طبعا هسه وصلتنا من العقبة يا اخوان، امانة الله جايب اخري. الله يسعد مساكم جميعا بكل خير وصحة وعافية وهدايا. اوعى اوعى عمهل. الله يسعد مساكم جميعا بكل خير وصحة وعافية وهداة بال، يومكم معطر بذكر الله. حبيبي يا عم بكر، بدي كرسي هسه لعيونك يا عم حسين. حبيبي يا عم بكر، جوري العجوري يوسف، اقسم بالله يا اخوان طريق عاطلي جدا، تشلقت وانا سايق. الله يسعد اوقاتكم. طبعا هذا البث بدنا مشاركات وفزعه من الشباب، نفرجيكم حمامات العقبة قطعه قطعه. اول اشي نفرجيكم حمامات ابو حسن، بعدين حمامات الحماده، بعدين حمامات ابو الشيخ، بعدين حمامات ابو التيم. 4 شقق عددهم 60 فردة. راح يكون النظام كالتالي: بكره باذن الله بنشتغل على الهوامر وعلى قطعه الحوامده، وكمان بعد بكره بنشتغل على قطعه ابو تيم وابو الشيخ. بقدرش انزل 4 قطع مع بعض، يعني لو عددهم خفيف. حبيبي يا ابو شامخ، مساك ورد. راشد زريقات، حسين الدوامي، والله ابو الدوامي جايب اخري. حبيبي يا ابو رعود، طبعا شيرونا هالبث يا اخوان. احمد شارك اخوي، انا كل يوم على الطريق. هاي بدي اصور لك اياهم بكره. طبعا بنشكر المعلم احمد، طبعا اجيت لقيته مستقبلني باي لايس جديد، يعني بتغيير. مش حلو تضلك قديم، لازم تغير. طبعا كسرن الدنيا، وقع الرف يا زلمة. شوف طبعا انا بشكر المعلم احمد، يعطيه الف عافية على دهان المطاير. شير يا غالي، حبيبي يا ابو تيم، والله وصلت حمد وهس هس هسه حطينا جرينا هان. شير هالبث يا اخوان، اخوان شيرونا هالبث والله. يعطيك العافية بعد ما تخلص اللي عندك. حبيبي يا عم حسين بتشرف. شباب شاركونا هالبث، شارك هالبث. اخوك ابو امير قاطع 100,000، بعدين اكله 60 ليرة الكامل المرة هاي. شير شير بالصلاة على رسول الله. في مجال اشوف 200 شيخ، بدي افرجيك حمامات ضويين ما بينوا معك على الكاميرا على التصوير. في مجال فيش حمامات شريتهم ما طيروا قدامكم، كلهم بيطيروا. في مجال ابو انور الغالي مساك ورد. شير شير 60 شيخ، اعطينا اعطينا 200 مبدئيا. في مجال ترى جايب اخر والله ما في حيل، بس بدي اضطر يعني الرزقه هيك ولا مش قادر اصور. شير حطيت الهومرات. ها 20 صح؟ فين شكلي؟ طبعا بدي افرجيكم هسه معلم ايش. ابو انور همتك يا غالي، اخ على الارض. طلع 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 طلع. ليش ما رنيتوا يا غوالي؟ والله هسه هسه وصلت. طلع ارفع ابو مصطفى الخمسة حمامات، هدول جنح واحد، فراخ العقبة. حبيبي يا عم عماد مساك ورد. شيرونا هالبث يا اخوان، شير شير يا بالسقف معلقات. شير شير فوت ابو مصطفى الغالي شارك. يلا بدي مشاركات، مشاركات اخواني، مشاركات للبث. الصقر ما ينام يغفي والله على الطريق. والله بطل فيها الصقر، والله لا صقر ولا حصريني. بطل. خلي احمد يشارك البث، نادي عليه. ها اكيد احمد مشير. لا ومن تلفوني. ليش لابس جاكيت موت يا زلمة؟ ما الذي يحدث في عالم الفيسبوك يا الله؟ اول شيء في راحة تنزل من الحمامات، هوامر مستوى جميل، كلهم مخاليف في السنة، كلهم مخلصين. هذول 20 فردة هومرات، فيهن زومبيات 2 وفيهم شكلي ازرق. حلو. شير حبيبي يا عم مصطفى العوضي مساك ورد. طبعا هذول وشفة ابو الحمايدي بكره بنزلوا. بعد بكره ابو الشيخ وابو تيم اللي هي عددها 9 و15 24. تم؟ عشان ما نخش بالعيد. حبيبي عم بشوف، الله يسلمك، والله بعاني عشانكم. الله يسلم قلبكم يا رب. والله اني الأمان الرحلة هاي تعبت كثير. صلي على رسول الله. شوف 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 بس معلم فداكو. المهم نجيب لكم فرخ دار ضاوي، فرخ العقبة. ها ابو امير رايح يجيب فرخ العقبة لكم. شو يا اخوي، انا حاط 60 ليرة بنزين عشان ابيعكم يا قلبي. حسابك يا روحي. شو طلع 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 معلم طلع. هاي احمد الشاهد مدينة. يلا 80 شيخ، لسه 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 شيء. اللهم صل على رسول الله. حمامات رايحين تكشوا منها ورايحين ترنوا علي يا زلمه وتقولوا لي شو هذا. حمامات مصرية، فراخ العقبة، الجو حامي جدا. شيروا البث كمان شوي، في مجال، في مجال. 80 شيخ، كم مشاركة على ال live؟ والله ما حدا عامل مشاركة. ها 90 شيخ، اعطيني 16. ايه طبعا من منبري هذا قبل ما نبلش ونفرجيكم الحمامات، بشكر كل اهل العقبة جميعهم، شيخ شيخ، فردا فردا، محترم محترم، كبير كبير. وبشكر اخوي حسن رياضي، ابو الحمايدي، ابو الشيخ الغالي لا جديد، ابو رعد الورد، ابو تيم المحترم. حلو. بشكر اخونا ابو الليل، بشكر كل شيخ بالعقبه اللي وصلناه المره هاي قدرنا نوصله والما وصلناه. وبعتذر من الشباب اللي رنت علي بدها تشوفني، والله العظيم ما الوقت. كم واحد هذول يا محترم؟ يا محترم هذول يا قلبي 20. وبشكر حمد رفيق الدرب. معلم شوف طلع بنور، بنور اصحى معي، شوف هالوجوه هاي مشخط القرقاط. طبعا هذا الوحيد البواقي. شوف هالوجوه. اعطيني 90 شيخ حبيبي يا غالي ابو رياض المحترم مصطفى حمدان. 90 شيخ في مجال، الله يسلم قلبكم يا رب. وانا والله في كم شاب تواصلوا معي والله ما قدرت اوصلهم، انا بعتذر. شوف في مزاد هسه وين؟ اقسم بالله شفت الشريطه اعطل في مجال 100 شيخ يشيروا لي البث. طبعا معلم هاي الحمام ما بزبط امسكها. 20 مخلف كلهم جنح واحد، 20، 19 هومر وزومبي 2. ها يا اخوي هذول 20 كلهم 60 فردة. طبعا فيهم شكل، لا هذول الحمامات بدي احطهم على المطير الثاني فرجيهم اياه. خليه فلتن هسه بس هسه يعني. طبعا بكره مزادهم 9 منيح 8:30. شوف شوف هالوجوه معلم، طلع هالمقاسات وهالوجوه. طلع عمي طير ابعد من الشام، فرخ دار، فرخ العقبه، طير صغير بالعمر، فيش طير مشحم، فيش طير في عمر. انت كمربي بدك طير قوي، بدك طير بعيد. فرطهم خلص. شوف انت كمربي، انا بدور لو بكش بدور على طير بعيد يدور وينزل لي. حلو، بدك تبيع كوم؟ لا والله يا قلبي، هذول اخوي يعني انا جايبهم للمتابعين. شوف طال مزادهم بكره 8:30 معلمين. حلو، هذول بالصلاة على رسول الله أول 20 مخلف. حلو، 17 هومر، 16 هومر، 3 زومبيات شكلي أزرق. ابشر يا عم ابو انور. هذول معلم، لا وين ابلش؟ ما انا ابو زيد 3 ايام مش نايم، ما خليت سطح بالعقب الا طلعت عليه. حبيبي يا حمد الغالي، والله اخوي ما هو حسابك بدون مصاري. لا لا مش هاي، بدي اطلع هاي اللي بكره مزادها. طب هاي. لا هاي والله تطلع من الفتحة. نادي احمد خليه يسكر محل على. ما في، انا ببيعش برا المزاد اخوي، يعني انا طالع للمتابعين اجيب لهم مخلف فرخ العقبة، يعني كنا ندفع 14 دينار عشان نجيب طير من الشام يكون بعيد زي هيك. احنا ان شاء الله رحنا على العقبة جبنا لكم 20 مخلف، اول 20 هومرات، حمر، زرق، زرازير. هاي الشكل ابو انور، الحمامات دفشات، اذا بدي امسك لك اشي بعورهم. حبيبي يا ابو الحمايد، شو يا محسن؟ شو يا قلبي؟ شوف هالشكل الازرق ابو انور، اذا بيطيرش مع زاجل مش الك. حلو؟ شوف هالوجوه المخيفة. طلع طلع طلع. بكره معلم، بكره 8:30. هذول حمامات الكباريت يا سعد الجريري، اول 20. حبيبي يا فادي 150 شيخ، سمعوني الصلاة على رسول الله. حبيبي يا عم زكريا معلم، للأمانة إني بخاف الله فيكم، قسم بالله. صح اللي حمامات أحلى حلوات، بس مش فراخ العقبة ما رضيت أشتريهم. أيقن تماما، حط براسك ومخيلتك ال60 حمامة. ليش خلعته؟ هو حاله وقع. أيقن تماما إنه فيش طير مش فرخ العقبة. والله صح اللي حمام كثير، بس كلها أغلبها باقي بعمان وباقي بالزرقاء. ما بزبط أنا أجيب لك رايح قاطع كل هالمسافة عشان أجيب لك فرخ العقبة الزرقاء أو عمان. أنا لو بدي فرخ الزرقاء أو عمان أنا بروح أجيبه من هان. حلو، مش بدفع 60 ليرة بالكامري. عرفتوا؟ طبعا بشكر المعلم أحمد على الديكور الجديد، على الديكور الجديد والأناقة والأنتيكة. ايش يا معلم؟ شوف يا معلم، اللهم صل على رسول الله. طلع حبيبي يا موسى رائد، مساك ورد اخوي. شوف اللهم صل على حبيب الله محمد. هذول معلم اول 20. حلو، هسه بدي افرجيكم شو 15. بعت واتس والله، بعت فوت. ايش هذول؟ ما سوينا شيء، مش عارفين شو انت قلت. انا كنت بدي حمام بكره اول اشي. هذول صاروا مختص في قفص فيها، ما صدقنا على الله ولا قاعدين حرام. طيب اعطيني يا احمد، في ضبايني مشخطات بالحبه عندنا كم من وحده. طب هات لي اياها 15. عشان هيك هات لي اياها. طيب هلا بالغالي ابو علي العوضي، في مجال نشير البث يا اخوان؟ 140 شيخ على خشمي، في مجال نشارك البث؟ محمود ابو سعد زلمة نظيف، نظيف ايش شخصيا ولا قلبيا؟ ابو ايهام الله لا يمسيك بخير يا صاحبي. 150 شيخ، share share share. طبعا هي عشان التوضيح، اول 20 هذول طيارات عند عم ابو حسن الكبريتي. حلو يا قلبي يا حبيب قلبي يا اخوي علي، 300 ليرة. بقول لك ال 300 ليرة، قول له جاره. والله ما انت صاحي يا ابن الخزانة. والله انتم مفكريني انا بجيب الطير ب 10 ب 20 ليرة يا اخوان. اخوي انا قلت لك بدي ابيع، حبيبي انت، انا اخوان ما ببيع برا. مش صاحبهم باع، اقسم بالله لا يسمع هذا الحكي ويشوف ولا يقلب عليك انت راسك. يا اخوان انا حبيبي يا ابو القيم، اخوان انا ما ببيع برا ال live. يعني هسه اذا انت بتقول لي ال20 ب100 100 ما ببيعك، هذا اشي منهي عندي. اقسم بالله العظيم الزاجل بالعقبه حقه 10 ب 15. اخوان العسكري بالعقبه حقه 10 و15. انزل يا على العقبة انت ربنا، براسك، لا تخلي حدا يضحك عليك. انزل على العقبة وسعر الحمام العسكري يلا بالعقبة. هاي اول 20، انسى الموضوع. اول 20 تعاتي الكبريت. حلو، خلينا نشلح الجاكيت معلم، الوضع بده جو عقبه. اول 20 ناصر التامر ابو ابراهيم. هلا بالمعلم ناس، صلي على رسول الله. هاي ال 15 تعات مين؟ تعون الحمايدة تعات الفخم. الحمايدة الكشناهم على الارض، صح؟ نعم. هذول تعات ابو حسن. تبعات ابو حسن الكبريتي. هاي بعدين شرينا 15 وحدة طائرات على الارض. 16. 16. 16. صلي على رسول الله. هل صليت على حبيب الله محمد اليوم؟ اقسم بالله مرسومات رسم الحمامات، الله يطرح البركة. شوف طلع يا معلم. ملاح اخوان اثنين مخلصات صميات، طلع الوجه مكيج تمكيج. شوف طبعا العشر 2 4 6 8، 2 4 6 8. هاي اول ملح. شوف شوف فرجيهم هالوقفه. هذا معلم حقه كتمنس الطير هان كيف العقبة. هاي واحد. طبعا كلهم فراخ دار. ايش ابو مصطفى؟ شوف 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 شوف، ان الله جميل. شو يحب الجمال. في اجمل من هيك؟ اللهم صل على شوف اللحية، ما شاء الله. شوف الوجه المكيج المعكوف، شوف هالجسم العلي، وصلي على رسول الله. مشلوع كيلو. طار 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 طار. هاي على الارض بتطير، بفرجيك اياها. تعيت الحمايده. هاي اللايفات موجودة. كل live، كل شيء على السطح، على الصفحة نفسها موجود. ارجع على الصفحة وشوف كيف طيرانهم. هاي اثنين اخوان صح؟ هذول منها وإليها. ايوه. اقلام زرازير منافيخ. فراخ سطحه اهلي عند الزلمة هذول. منافيخ سود زرازير اثنين، هاي واحد. منافيخ، ها، هاي واحد. مش رايح انا الم لك الجعيري من غير، والله ما انت الله حمامات. انسى مكلفي، يعني الطير حلو منيح مو بعيد. هذول منافيخ وليس اقلام. منافيخ زرازير اخوان اثنين، وملاحي اثنين، هاي اربعة. حلو؟ 20 هيثم الكباريتي. ومن حمامات الحمايدة هي اربعة نزلوا. حلو؟ الكشامرة الاثنين والملاحي الاثنين، هياهم قبال بعض. شوف هان، شوف شوف هالذباني، والله لا يخليك تقعد تعاني. شوف اللهم صل على رسول الله. بس تحكي ذباني زرزور لا مشغول. شوف طلع طير، مش طير مطير، هذا طير حمام. شوف العين الحمراء والجفن الدم، وشوف لي هالكسم اللي عليه. هذا ما انشرى بالليل وتصور بالنهار. أيوة. هذا انكشف منها وإليها. ايوه. هذا افتح قلبي بتلاقي فيه سكسفون. افتح ايش؟ قلبي سكسفون. بتلاقي ايش؟ بنسى النعس بس اشوف. الله يطرح البركة. سكسفوني اسود زرزور، عشر مسكر، سروال خشن. له اخو كانه؟ لا ما له. هذا واحد. شو صورنا يا لؤي؟ هيك ايش صورنا؟ الذباني والملاحي الاثنين، الزرازير المنافيخ اثنين، والسكسفوني خمسة. سبعة. خمسة. الذباني والسكسفوني والملاحي الاثنين والكشامرة الاثنين. ستة. طلع معلم. ايش اللي بده يوجع القلب؟ القلب. ايدك كبيرة طبعا يعني. هاي معلم القطعة راح تنزل بكرة، والثاني بعد بكرة. شوف معلم، شوف هالاسطنبول الازرق، طير حمام. اللهم صل على فيك ترجع على حمامات الحمايدي وتشوفه وهو طاير. تدخل على الصفحة وبتشوفهم بخشتهم وبتشوفهم في السماء وعلى أرضها. اسطنبولي أزرق، رفعة نظامية، ببيوني وردة. شوف لي هالسمكة. قنبيرة، قنبيرة، الأمبيرة. إيه. صلي على رسول الله. شوف لي هالمنمر الأصفر. اللهم صل على سيدنا محمد. أصفر. بضحك والله، بضحك. طلع الفتلة أنت، والله بضحك الطير. الدرج زاد طمعه. ايه ولا غايب فيك الدرب. حطيته بحوض نعنع. ايه ايوه. شوف منمر اصفر، مش احمر، اصفر، وجه ببيوني وردي، حبكين صفر. اللهم صل على رسول الله. شوف هالمطبع، وليس كل مطبع ايش؟ ابو السراوي بقول لك بعد بكره المزاد. بكره، بكره المزاد على هدول 35 حمامه، وبعد بكره المزاد على 25. 20 حمامه. الهوامر والسبكشنات من وين؟ من هيثم الكبري. هيثم الكبري يا ابو حسن. 16 فرده من عند ابو الحمايده بكره. من الارض من هوا اليها. من هوا اليها. شوف المطبع المنفخ. اللهم صل على شوف هالتقطيع النظامية، الذنب الكركند، العشر المسكر، ولا نملة على السكر معلم. شوف يا معلم، هاي يا اخوي فيش ريش مغالطة. طلع فراخ ايش؟ العقبي. حمامات مش مرتاحات يا لؤي. سفر. اذا احنا طب والله من الدب نزلناهن هنا على طول على التصوير. يعني والله انا مش عارف كيف اكلت 5 ساعات ونص الطريق. يا الله اكبر. ما احنا رحنا عرصيفة. شوف يا معلم. والحمد لله يعني السلامة اهم من كل شيء. طيب. شوف هالبولندي الابيض المشنقل تشنقل العين السوداء تجيك من يوسف رمضان الهومرات 20 حبة 19 وشكلي ازرق. شوف هالبولندي اخوها مرفع. هاي روح روح يا قلبي، دايخ يا قلبي، اصحى ولا اصحى وصحينا. نور قرقاطي. صلاة النبي، الله يطرح البركة يا رب. ما شاء الله. نوري مفتل قرقاطي عين قزاز ذنب كركان 7 نظامية. ياسر الزواتي الله يسعد مساك يا حبيبي، الله يرزقك يا رب. شوف قرقاطي وجه 3 قطع سنفور ازرق. شوف هذا انا بحبهم زي السكسفونيات، بضيع بجيبتك. اقسم بالله قوي الطير. ايه طبعا في 5 من عندي رياضي مع هذولاك بفرجيكم اياهم. حط ال5 هون. لا مع هذولاك. والله شيل القفص معلم، صلي على رسول الله. كم طالب فيهم؟ والله يا قلبي انا ما ببيع الا مزاد. هذول حبايب القلب شباب. والله انا اخوي ما بدي ابيعها، انا ما ببيع الا مزاد، جايبهم لمتابعين الصفحة. لو بدي ابيع ان كان بعتهم. شو طالب بالهومرات مزاد؟ انا قاطع 6000 1500 1000 كيلو ومعبي بالكاميرا 60 ليرة. شوف يا معلم، بس خليها الحمام فوق بعض. ها لا اليوم معلم خلطة. شوف شوف هالملاحي، اطلع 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 يا قلبي حبيبي يا عم بكر. شوف شوف هالملاحي السود، فراخ العقبة. شوف هالمنافيخ الزرازير السود. طلع. لا هذا مو ضوء، شفاط. ها اللهم صل على رسول الله. شوف طلع طلع. مين الرياضي؟ حسن الورد. شوف شوف هالأمارات طلع. هذول معلم 36 فردة بيكون مزادهم بكرة. ها ايش يا زواتي؟ هدي هدي. قلنا هذا بقول لك جاي قلبي جبت لي حكيت عنه. اخوان اثنين بدهم يبعثوا لي اياه، شكلهم جواز. يا ريت جواز، يا ريت يا قلبي يا ابو سطيف، لو جوز بنبيعهم. فحلين هذول اخوان، مقودات الاثنين هذول، فحول زي النار. تعال يا عم فهد، هاي هذول الحمد لله على السلامة، الله يسلم قلبكم يا رب. طبعا هذول اخوان عددهم 36، مزادهم بكرة. اللي مزادهم بعد بكرة وين يا محمود ديب؟ العالم نايمة بكرة، لازم طقم كراسي. ما هو اندفع، تدفع 60 مضمون احسن ما تلف بعمان ب100 على الفاضي. قسم بالله 60 محترمات محترمات، أمانة الله طير وصل عمان ما فيها. صح لنا حمامات كتير، بس مخاليف العقبة كلهم فراخ واهاليهم موجودين وفيش فيهم طير كبير. طلع طلع معلم، طلع طلع. هذول اخوان اثنين، ها حبيبي ياسر الجعفري، وين يا غالي؟ شوف هالملاحي السود. سبحان الخلق الجمال فأبدع. ابو ريان هسه بنزل عليك عصافور. مطبع اسود، سبحان الخلق. شوف شوف هالمنمر الاصفر اسطنبولي ازرق. شوف هالذباني معلم، وليس كل ذباني ذباني، وليس كل زرزافه مخلص صماي طلع. سبحان الخلق. طبعا هذا السكسفوني انا من عشاقهم، من عشاق الجمال. عمار الجبالي بيقول لك تبيع الهامر شكفة؟ لا لا والله، المعذرة يا اخوان، والله حسابكم، بس انا جايبه للمتابعين. يعني انا والله طالع غير انه هلا بالغالب. اصبح بدكم افرجيكم الباقيات ولا بكره؟ والله تبيع الهومر، والله حساب كل الحمام بكره. هذول فرجينا السكسفوني والفينار. ابشر، هاي السكسفوني. شوف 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 يا عم بكر. لؤي، لو البيع كان بالشقفة بنزلوا على التصوير اقسم بالطريق. هاي معي والله لو رضي لؤي يبيع لكم ما بنزلهم. قسم بالله قال لي حط على الآلة الحاسبة مربحك وهو معي والله. ورنوا علي ناس، قسم بالله دفعوا لي ارقام ما ببيع. انا مجرب حمام العقرب بطيرها الظهر بطيرها. الكوم كامل بدون بث، بكره مزاد 8:30. والله اخوي ما ببيع، بعتذر. معلمين احنا بدنا ننزلهم على المزاد خلص. هذول صورت لكم اياهم، والقطعتين الثانيات بصور لكم اياهم بكره. تم؟ اللي هم اشترينا 15. بدها طناخه ولا لا؟ والله بكره لازم يجينا واحد مطنوخ. لا معلم، في مجال بكره تعبي احسه مضى للامانه، لانه تفلقت وجهي. 60 ليره بنزين، 60 ليره بنزين، اقساط على 12 شهر، و50 ليره شقه 110، و50 ليره بزر وكاشو 160، و50 ليره السمك 200 ليره. انا بدي اعشي الاولاد اغديهم. في ذباني بده بوست، ركز. ايه ذباني مالك وماله، والله طير مراجل يا موسى يا غالي. خلنا افرجيك اياه، بس بين الحمام مختفي. انا ما كنت بدي انزلهن هان، ما طلع طلع. ان شاء الله مزادهم بكره 8:30. هلا بالغالي، منور منير. هيو الذبان اللي بده بوست، طلع عيونك يا معلم. هيو طلع ازرق لبني، ازرق لبني. الحمامات مش سهلات يا اخوان، مش اخوان. هين هين منافيخ اثنين اخوان مقاودين زرازير معلمين، قسم بالله مش مزح وحياة ربنا. يعني الحلفان الكثير مش منيح والله. في اشياء راح تقوم مش رايحه تحط. وهي الميدان يا حميدان، وراي اذا انا كذاب خش علي قول لي حبيبي يا جابر وهدان مساك ورد. قسم بالله شفت ال16 اللي بيطيرن على الارض مجانين. نزل اليوم كان مشان تكون مدوش بمزاد بكره. نورت العقبه، منور باهلها الناس الطيبين. حبيبي بكر ابو ينال، حبيبي اخوي تم تحملني لبكره، رقمي والله تعبان، مش يعني فيش في حيل احكي. واحد بكره يجينا يفتح باب يصير منها 15 و20. لا اخوي سلامة خيرك. الشخره بتطلع من عند لؤي. لا لا بقلب الشفه. الشباب عارفين انه معبي 60 ليره بنزين. لؤي قلقان بال 60 ليره بنزين. اذا الكاميرا بحياتك اكثر من 10 بحطش فيها غير بس. لا والله اخوان هدول مزاد، انا بنزل على العقبه اغير لزبوني طير، اجيب له طير بعيد مخلف يستفيد فيه. ساعة الزمن بتكون بالشام. ساعة بتكون بالشام. طلعنا اي ساعة من العقبة؟ 7. الزرقاء على 8 المساء، وصلنا على 12 بالليل. واليوم طلعنا على 7:15، هاي وصلتنا. والله رنينا عليك يا ابو داود قدوم ما رديت يا قلبي. هي الذباني بالمطير. حبيبي يا ابو علي، والله رنينا عليك يا قلبي، وصلنا لك ما رديت، ولا لو رديت بنجيب لك اياه. طلعت لك اياه. شوف، لا شو بيع قطع اخوي؟ لا يا ما في بيع قطع. هذول افرجيكم تعال بعد بكره ولا بكره؟ والله العظيم لو تعرض قطعه منهن ما بتنزل على البلد. لا لا انا بجيب الحاجة. اخوي احمد، ذره بيضة، عصفر، بيجا. افرجيكم القطعتين اللي راح ينزلوا بعد بكره ولا خلاص لبكرة؟ انت حطيت لهم فيها سمك عشان ما يتغير. خليهم، خبيهم. ابو السمك طرحنا واحنا مروحين ريحه السمك. الله ورجيهم ثروة حتى. والله رديت عليك. لا ثاني مرة طلعت لك اياه، شو مالك؟ ورجيهم ثروة. قلت لي نازل على البحر، بدك افرجيك. طيب ثروة حتى. هذول معلم، هذول ال total تاعهم 5 من عند الرياضي، و9 من ابو تيم 14، و15 من محمود، 29 وحده. حبيبي يا صفوت، هاي الحمامات معلم، شوف شوف خبيهم. طلعوا الكشامر الحمر. شوف هذول بعد بكره بينزلوا. شوف هالعراجنه. لا اسمع، نزلة العقبة هاي أمانة الله. شوف هالمسود الأصفر. واخوي طبعا فيهم 5 اخوان عنبيات مزاهير مقرفلين. نزلة العقبة كانت طرمة. والله. اصحى. شوف طلع طلع البرمليات. هذول معلم بعد بكره بينزلوا شقفتين. هذول 5 عن سطح، 15 عن سطح، و9 عن سطح، و9 عن سطح. حبيبي يا صفوت، تم افرجيهم الفحل بس. هسه هذولاك بكره باذن الله اذا ربنا خلانا من اهل الدنيا. ابو قدومي مالنا، فرجينا يا لؤي، اتمتع معك حبيب القلب. ايه طلعت لك اياه ثاني مرة. شوف معلم، هذول شو هدول؟ خلني افهم الشباب عشان ما حد يزعل منا. هسه نزلناها الهومرات وحمامات الارض، بكره بينزلوا باذن الله. بعد بكره اذا ربنا خلانا باهل الدنيا بينزلوا. شرينا 9 عن سطح، 15 عن سطح. حلو. بكره تكتب ايش؟ بكره بتكتب على البث عبيت ب 60 ليرة بنزين و50 سمك و50 شقه وصار. واشتريت لامي ولابوي كاش، واشتريت وحرامات. اذا الدرج لحاله سكر الكابينه ورا. ايوه وريهم الطفرة الحلوة يا الولد. الذنبه بيضة، طلع القرفيلي، الجفن احمر، العين بيضة، الجنح نص اصفر ونص ابيض، والذنب 7 صفر، 12 ريشه، والسبعة نظامية. طيور حمام ولا ريشه بتطيرش. بس هدول بينزلوا بعد بكره اخوان. خذ zoom او سوي بدك اياه. طبعا لسه ال silver الاحمر طه. اهلي عند الزلمة، ارجع للبث بتشوف اهلي. شوف هالشكلي، هالبراملي، حمامات، كلهم فراخ دار هذول. شوف هالكشمير الاحمر طلع طلع. شوف هالعراجني الاخوان الاثنين على الصميات. اخوي اكرم ضيفك. شوف هالعراجني الاثنين هذول على الصميات، مازوني ازرق شكلي. طبعا 5 عنبيات مزاهير اخوان. شوف هال silver، امسك. لا اخوان، 60 ليرة بنزين الحمد لله. بس لسه ما دقيت على الرجاء، واذا ما كنا مخالفة ب 50 يضاف الى الحمامات. طلع درج، طلع مكياج مكياج، سبحان الخلق. طلع هالحمام. شوف انا ما حابب افرجيهم اياهم بعد بكره. شوف هذا البلدي طلع. شوف هذا السود البلدي. شو رايك تبزر لهم يا لؤي؟ هات نبزر لهم. اذا ماكلين رادار على الطريق يا موسى. هات لك يا معلم. الجمرك نسيت كم اخذ. لا والله حرب الجمرك محترمين، يعني اجمل عراجني بينزلوا والله. معلم على الجمرك كشيشة حمام، قالوا لنا يلا نسيت تحكي. لا الجمرك والله ما حرام، ما بو شو جمرك، اذا بدهم ياخذوا جمرك تشحرنا والله، غربلونا فرطوا السيارة. بس محترمين. فرطوا السيارة لأنهم عرفونا حميماتي. نعتذر عن التأخير، أزعجناكم، هسه بلف لكم لفة. اللي بدك إياه سمي. سكرها خلني أفرجيهم. والله حمامات الظلال كويس، كله كويس، فيش طير بإذن الله مش كويس، قسما بالله منقيات تنقاي اقسم بالله. والبطلب 30 كنت اعطيه 35، والبطلب 40 اعطيه 45. انا زلمة بشتري فرخ الدار بالذات بما يرضي الله عز وجل. لوي احمد بيقول لك تدفع حق الخلطة. لا يا معلم. ها ها تبزيره. ها ماش والله احنا ما بناكله بالدار يا اخوي. شو طبعا هذول بكره مزاد، راح اصور لكم ستوريات 20 و36 رايحات ينزلوا مع بعض، واللي صورناهم غاد رايحين ينزلوا بعد بكره اذا ربنا خلانا من اهل الدنيا. طلع طلع الدباني امانة الله احسن من كش كاف. شوف هالوجه طلع، بدك يعني يوقف من ايدك مضروب على راسك. شوف هالهومر المخيل الا ما يجينا حنون. شوف شوف هالالماني الازرق، طلع هالهومر الالماني. شوف اللي مش عامل متابعة يعمل بكره لورانس الخلايا يعني ايش قصدك حميماتي؟ والله انظف فئة في المجتمع. لا ما هم الناس يا اخي، احنا الحمد لله نظاف، بس هم يعني انا قصدي يا قلبي، ما انا قلبي هيك، انا قصدي. شوف هاي القطعة راح تنزل بعد بكره. تاي سيس سيس وين ابو شلوف؟ طبعا الله يخلف عليه معلم احمد، يعطيك الف عافية، قسم بالله ابدعت يا اخوي، داهن المحل ومظبط. تنسوش الاجار احمد، احلى اجار. دجيات اخوان اثنين، بتنجان، سكسفونيات اثنين سود غير اللي غاد، نوري بواش شيكر، ها تكلج مسود بلدي، مسود قرقاطي، شوف مسود بلدي ابلق شكلي. اعطونا الصلاة على رسول الله. طبعا مش عامل متابعة يعمل، اللي مش مجدد اشعار يجدد. بكرة 8:30. وين يا ابو الشيخ؟ وين يا غالي؟ الله يبارك بعميرك يا غالي. والله يا زلمة الطريق ما انا عارف كيف بتاكلوا عندكم، ساعتين وثلاث، امانة الله 5 ساعات ونص وصلت الزرقاء. شو بقى 120 براحتنا. بزر يا اخوي بزر، تعال تعال، الله يسلم قلبك يا رب. هذول بعد بكره بصور لكم اياهم فيديو منيح، عرفتوا؟ هاي طلع الجلف الاصفر، طلع الجلف الاصفر، طلع. شوف هالكشمير الاحمر. طبعا هذول عراجني اخوان اثنين، سبحان الحط النفس فيهم. بس طلع سواد مسلوعين حنة حنة. هذول بصور لكم اياهم بكره بالليل بعد ال live او بعد بكره. قرب على الاصفر المكشمر يا حب. ماشي تم. بدكم ارجع اصور لكم؟ صورت لكم قطعة عم هيثم الكبريتي، قطعة ابو الحمايدة، قطعة هيثم الهومرات كشيناها، قطعة الحمايدة على الارض طارت، بكره بتنزل. بعد بكره بتنزل قطعة ابو الشيخ وقطعة ابو تيم وخمس فردات من الرياضي قطعناهم اخوان، خمس عنبيات مزاهير حمر. تم. الله يرزقنا ويرزقكم. تصببوا جلف ذنب ابيض. شوف هالعنبيات، خمس اخوان هذول. مكاوي زرزور، هذا المكاوي مش منهن، من حمامات هذولاك. في كم وحده من حمامات ابو الحمايده. هذا كشكي احمر ذنب ابيض، بدها كراسي وبس. يا الله، السيك القطع من حمامات ابو الحمايده يا اخوي. انا حطيته السيك القطع من حمامات ابو الحمايده. حطينا ثلاثة احنا. لا حمامات ان شاء الله ينالوا اعجابكم. الساعة البث 8:30. اللي بدنا نعتمده من الشباب الطيبة يرن علينا بكرة على رقم الصفحة، بنتشرف بالجميع. بشكر كل أهل العقبة فردا فردا، شكرا من القلب إلى القلب، لا جديد عليكم. أهل الكرم، أهل النخوة، أهل الفزعة. بشكر أخوي حمد أبو فرح والغالي أبو مصطفى على رفقتهم الطيبة. يعني اللي بيقطع معك 10 ساعات رايح جاي، هذا بتحارب فيه العالم. 10 ساعات رايح جاي، هذا صاحب صاحبه معلم. شوف هذا الطير أمانة الله شرينا قطعة عشان روحوا قطعة قطعة. شوف هالعراجنة، اللهم صل. هاي بعد بكرة بتنزل في سيك القطع من حمامات أبو الحمايد. في أي استفسار بدكم أصور لكم شيء قبل ما نسكر؟ حبيبي يا عم أبو المجالي مساك ورد. البراملي شو بيسوي هنا يا أخوي؟ الدرج العصبي. أبو الشيخ منور يا غالي. اللهم صل على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق سيدنا محمد. إن شاء الله ينالوا إعجابكم. شوف شوف هالملاحي السود معلم، طلع طلع اثنين إخوان. شوف ها طلع، يعني حمامات مشكلين حلوين. دمتم بخير. بشكر المعلم احمد، شكرا شكرا لجهودك الجبار اخوي. يعني عامل ديكور ومظبط لي الوضع بغيابي، شو بدي احسن من هيك اخو؟ طبعا الذبان الاسود طلع، اللهم صل على رسول الله. طلع مصطفى. لا هاي بدي سكر. بورجينيش الا اللي بغم على قلبي. لعيونك يا غالي. شو؟ روح يا غالي. شو حبيبي؟ شوف الهومرات الالمانيات، شوف الحمر، شوف الزرق الوجوه. طلع طلع طلع، شوف هالمحير. اللهم صل على رسول الله. نحمات ان شاء الله ينالوا اعجابكم، حلوين متكتكين. دمتم بخير. لسه عاملين لكم كم هدنة مع كم مربي منتج بالعقبه. شريم شريم مساك ورد. ثبت رقمك في مجال بكره يا غالي، ابعث لي على الصفحة وابعث لك اياه، بس بكره رن علي والله تعبان قسم بالله. عزل عزل براحتك والله مستوي يا اخوان، لولا يعني ضروري افتح لكم live. هاي الهومرات معلم، هذول 16 هومر. طلع علي 16 هومر اخوان، جنح واحد فيهم شكلي ازرق الحمامات، فيهم 3 زومبيات، 2 زرق وواحد احمر، 20 و16 طقطوق. هذول شقفتين وشقفتين غاد. تم. انا بكره بشرح لكم عليهم مزبوط. شوف هالمطبع، سبحان الخلق. شوف هالهومرات. طالع، اللهم صل على رسول الله. شوف الحمام طبعا تعبانة قسم بالله، صفيت ونزلتها مباشر. تصبحوا على الف خير، سامحونا. بنزلكم رقم دي على الصفحة، اي حدا بده اعتمدوا على خشمي. تم؟ بس اخوان قسم بالله مستوي هسه، مش قادر احكي يعني واكذب. ما انتم عارفين الشغل بده. لا هذول من الحمامات بعد بكره. السلام عليكم حبيبي يا ابو محمود الرنتيسي، تصبحوا على الف خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دمتم بخير، ربنا يبارك. ان شاء الله المرة الجاية بتشرفنا انا وجلال ابو نعمان، بنتشرف يا غالي. اي فرخ دار على خشمي، اي فرخ دار عقباوي، اعطيني فرخ دار حلو وبجيكم بمخيطة. عمي غير ابو غيطه مش نازل على العقبة، بدي فرخ دار حلو. انا مش رايح القط زواجر من غاد عدم مؤاخذة حبيبي يا غالي. موسى رائد ايش عط؟ اخ والله انا ذني حمر. بدنا نروح بقول لك يلا. السمكات خربت. الصقر ما ينام. اغاثي بس والله ما بط فش فيها صقوره بطلت. والله لا صقر ولا حصيني مع اليوم. الكشميري سريع. يلا السلام عليكم ورحمة الله. حبيبي يا اخوي الله يسعدك يا رب، تصبحوا على الف خير، سامحونا، لنا لقاء باذن الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.